تخيلوا كاميرا سامسونج حقة العام أفضل من كاميرا سامسونج الحين حسب أحد المواقع. وأيضا مسرب شهير يقول لنا أن الآيفون القادم بعام 22 حيكون بدائرة أمامية تحوي الكاميرا، والأمر اللي شفناه من سنين على الأندرويد. فشلون الوضع حيصير؟ وبالتأكيد بعطيكم خبر عن انستغرام وسبيسز والخصائص الجديدة من رواد شبكات التواصل الاجتماعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، ويوم خميس أمورنا طيبة. حلو، نبدأ بسبيسز ومساحات من تويتر، الخاصية الجديدة اللي وصلت لي. وأكيد بعض المستخدمين في تويتر صار عندهم إمكانية إنشاء غرف يقعدوا ياخذوا ويعطوا فيها، غرف محادثات. فعليا أتكلم على ميزة زي كلوب هاوس اللي هو تطبيق مستقل، صار الحين جزء لا يتجزأ من تويتر وخدماتها الكثيرة. خليني أبسط لكم موضوع سبيسز. من خلال تويتر يمديكم تبدأوا محادثة أحد ثلاث أنواع: يا محادثة خاصة بينكم وبين أي شخص ثاني، أو محادثة بإمكان متابعينكم اللي الناس اللي أنتم تتابعوهم يصيروا يدخلوا ويشتركوا في الحديث في هالجلسة اللي تسووها الغرفة، أو يمديكم تسووا غرفة عامة وكل الناس بدها تجي وتشترك. الميزة في إنشاء هذه الغرف إنه خلال وأثناء وجودكم في الغرفة حاليا على الآي أو إس وقادما على الأندرويد يمديكم تشاركوا إلى 10 تغريدات. ال10 تغريدات تطلع في بهو المسرح، يعني في بداية نفس الغرفة اللي تم إنشائها. في مميزات مشاركة رائقة، في إمكانيات مرة حلوة بالتفاعل، وفي كثير من الأمور اللي كنا نتمناها في كلوب هاوس وموجودة الحين في سبيسز. خبرة تويتر لسنوات بالفعل بانت مع تطبيقهم سبيسز، لأنه كلوب هاوس ينقص الكثير من الحوكمة وينقص الكثير من الخصائص. أما لما جاء سبيسز من البداية ومع التطور السريع لسبيسز على الاي او اس وايضا على الاندرويد، قاعدين نلاحظ امكانيات مره قويه على نفس سبيسز. فان شاء الله حيكون في شرح اكثر لمساحات مع الخصائص القادمه، بالذات انه في خصائص ودي اشملها بالشرح، منها انه المودريتور او مستضيف نفس الجلسه حيكون عنده واحد ثاني يقدر يساعده يسموها كو هوست. فالكو هوست اول ما تنطبق ان شاء الله على طول بسوي لكم فيديو يشرح لكم كامل التفاصيل، يطلق على تويتر ويطلق هنا على اليوتيوب باذن الله. انستغرام وخاصيه ريلز برضو قادمه للمنطقه العربيه والمملكه العربية السعودية وكامل الشرق الأوسط. فمع ريلز حيكون عندكم تيك توك انستغرام. أنا وعبد الله السابع قاعدنا نتناقش في جلسة رايقة في سبيسز عن موضوع نقدر نقول الشبكات الاجتماعية، وكيف الشبكات الاجتماعية قاعدة تتغير وقاعدة تنسخ من بعض. بالفعل وصلنا لأمر مرة رايق، أنهم قاعدين يحاولوا يعطوا إمكانيات أكثر لمستخدمينهم، منها يصير ما يروح المستخدم من منصة لأخرى لوجود خاصية عند المنصة الثانية ما عند المنصة الأولى الأساسية. فلو جبنا مثال سناب شات كان فيها الستوريز، ما كانت موجودة على الانستغرام. فيوم طلع سناب شات ناس من الانستغرام راحوا لسناب شات. فمع وجود خاصية القصة اللي هي تشبه خاصية سناب شات في انستغرام، رجعوا الناس إلى انستغرام ورجع كثافة المستخدمين لهذا الأمر على انستغرام. فالمنصة اللي هم حبوها لقوا الخاصية الجديدة اللي يمكن كانت أمر يخليهم يعزفوا عن المنصة ويبعدوا عنها. فلا، وجود خصائص من منصات كثيرة والخصائص متطابقة بين المنصات تعطي أريحية لأصحاب المنصة لاستحواذ ناس أكثر، وأيضا للحفاظ على مستخدمينهم مع خصائص جديدة تنعش المنصة بشكل كامل. وهذا رأي السبع في الموضوع. أيضا اقتباس المميزات وإضافتها في منصات التواصل الاجتماعي ميزة مو عيب. خلينا نعطيكم فكرة بسيطة عن هذا الموضوع. انستغرام احنا متعودين عليه أول ما طلع إنه تطبيق لالتقاط الصور ومشاركتها داخل التطبيق. لو استمر التطبيق نفس ما هو على وضعه كان ما راح يستمر، زي ما في تطبيقات ثانية احنا عارفينها اختفت بشكل نهائي. لذلك تطوير المنصة واقتباس المميزات من منصات ثانية راح يساهم في زيادة المستخدمين، وبنفس الوقت توفير خيارات أفضل وأيضا انتشار أكثر ما بين المستخدمين. فريلز أول ما تثبت عندنا في المنطقة بعطيكم الخبر، وأتوقع خلال أسبوع بإذن الله. وشيء ثاني جاي على انستغرام، 4 أشخاص يقدروا يطلعوا في البث المباشر بدل الرقم اللي كان أول 2. فميزة حلوة أيضا من انستغرام. وكمان في خاصية تحت التجربة من انستغرام صار فيها مشكلة. أول شيء الخاصية إنه يتم الاستغناء عن اللايكات، عن جمع اللايكات من قبل ناشرين المحتوى، يتم التركيز على التفاعل ما بينهم وبين جمهورهم كمعيار أكبر لانتشار ولنفس شهرة هذول الناس. لأنه
انستغرام من وجهة نظرها مسألة اللايكات والخوارزميات اتوقع ما هو بالشيء الخرافي الكامل. فنلاحظ الناس اللي موجودين من زمان على المنصة اثر اللايكات حقهم ما هو بقدرة الناس الجدد اللي موجودين على المنصة، فتلاقي في فرق جذري في الخوارزميات في الاداء ما بين الناس اللي صار لهم 6-7 سنوات والناس اللي دوبهم منضمين من سنتين. والامر مجحف وزيه زي يوتيوب، ولكن انستغرام قاعدة تتخذ قرارات او تجارب مختلفة، منها اللي قلت لكم عليها انه يشيلوا اللايكات. وصار في مشكلة اللي تو اقول لكم عليها، تم شمل بعض المستخدمين في انستغرام في ازالة اللايكات من عندهم بدون طلب منهم، وبالتالي بسبة خلل موجود عند انستغرام الخاصية اللي كانوا قاعدين يجربوها شملوا فيها مجموعة جديدة من الناس بدون ما يعطوا خبر لهذول الناس، وقالوا انستغرام بيصلحوا الموضوع وبيرجعوا لهم اللايكات الين ما تتخذ انستغرام القرار الاساسي. واشوف بالفعل كل ما الشخص عنده اكثر تفاعل كل ما يكون الامر افضل، ما هو مبني على عدد اللايكات واللي بالفعل صايره زي التجاره يا جماعه. جهاز النينتندو الجاي وحسب تقرير من بلومبرج حيكون في عام 22 وبيحصل على شاشه من سامسونج تكون 7 انش. الشاشه فيها خصائص الاوليد وايضا امكانيه المنفذ الخارجي حق الاوتبوت حق نفس الاتش دي ام اي يكون الى 4K مع النينتندو سويتش. متوقع يكون اسمه نينتندو سويتش برو، ومتوقع يكون في خصائص افضل من ناحيه البطاريه والمشاركه، ونينتندو بتطلعه هذه السنه الماضيه كنا موعودين بنسخه، او كنا نتوقع متوقع نسخه من نفس نينتندو، ولكن الامر هذا ما صار. ونعرف انه الجائحه جابت لهم سنه من افضل مبيعات السويتش على نفس النطاق العالمي، لانه الجائحه جت فيها قاعده الناس في البيوت ولقوا انه يمكن السويتش من افضل الاجهزه اللي يقدروا يعطوها لاطفالهم واولادهم، ومنها يكون الوضع رايق وحلو. مو ان الكبار ما يلعبوا بالسويتش، ولكن بالفعل انا قصدي على الانتشار الكبير اللي صار. واشوف انه سويتش جهاز مرة ممتاز، بالذات لما أتكلم على نطاق الحفاظ على العائلة والخصوصية حقة المحتوى اللي يشوف الأطفال على السويتش. ديكسومارك طلع نتائج صادمة على الاس 21 الترا، فتوقعنا انه كل جيل يجي بتطور افضل، ولكن نتائج ديكسومارك للاس 21 الترا كانت مخيبة بعض الشيء لنفس سامسونج لازم اوضح ما ياخذوهم بالمعيار دائما، ما يحطوهم في الحسبان من ناحية ذكرهم في المؤتمرات. في شركات ثانية تركز على هالموضوع، سامسونج يمكن مرة او مرتين جابوهم. الشيء اللي صار النتائج اللي طلعت من ديكسومارك طلعت انه الاس 20 الترا السكور العالي اعلى من الاس 21 الترا. فالجيل اللي قبل المفروض انه افضل في الزوم وافضل من ناحية الفيديو، وهذا الامر اللي مره مستغرب، لانه مع التطور اللي صار في الاس 21 الزوم صار ثباته احسن، وايضا الصور الناتجه افضل، والفيديو صار جودته احسن بكثير مع التطور اللي جاء على نفس حساسات الاس 21. فهل ديكسومارك انتم من منظوركم تاخذوه بعين الاعتبار؟ هل لما تجي تشتروا جوال تقولوا كم جاب هذا على الديكسومارك، او هي مجرد زي الشارتس زي البورد اللي موجود عندكم وتشوفوا التدريجات حقت الشركات وبس؟ ون بلس 9 يمكن يجيبوا النسخه المخففه من الون بلس، وحتكون تحت اسم ون بلس 9 ار. النسخة هذه حتجيب خصائص أقل وتجيب سعر أفضل لمزايا عالية، ومنها تدخل ون بلس المنافسة مع الشاومي وكثير من الشركات الصينية على جلب خصائص عالية وجلب سعر ممتاز للمستخدمين، ويمكن يصيروا يدخلوا لنا ال 5G لفئة سعرية أفضل للمستخدمين، وهذا الشيء اللي أتمناه. أيضا متوقعين أن ون بلس بتعلن عن الساعة الخاصة فيهم، فكذا تكبر منظومة ون بلس من ناحية الأجهزة. ون بلس أجهزة كفو، أمورها طيبة، ولكن التوفر الرسمي في المنطقة العربية لكم عليه، خاصة لو تكلمنا عن المملكة العربية السعودية. هواوي تقول إنه الآب جاليري حقهم صار فيه حوالي 530 مليون مستخدم يومي. ترى في فرق بين المستخدم اليومي وعدد المشتركين أو اللي حملوا التطبيق أو اللي يستخدموا أحد الجهات، فيومي أقوى بكثير كمصطلح تستخدمه الشركات. 530 مليون أبدا مو رقم هين، أو يستهان في نصف مليار مستخدم يومي. هذا الموضوع جدا كبير، ويعني إنه هواوي بالفعل ماسك الموضوع جد، وقاعدين يطوروا المتجر حقهم بشكل جدي، وقاعدين يجيبوا كثير من التطبيقات المحلية في مختلف الدول على نفس الآب جاليري. أتمنى أن المعضلة حقتهم تنحل، وأتمنى أيضا أشوف أونر مع جهازهم الجديد اللي شاشة قابلة للطي قلت لكم عليه الحلقة الماضية بيجي لنا، ونشوف أمل بأنه الأمور ترجع بشكل رايق. من تشيكو المسرب الشهير اللي دائما يجيب أشياء عن أبل وتطلع صح، وعنده معيار مرة عالي في المصداقية في التسريبات. يقول إنه في عام 2022 أبل حتغير الحساسات والكاميرا الأمامية للآيفون بحيث أنها تصير بتصميم البانش هول الدائرة اللي موجودة على نفس الشاشة. هالأمر نشوفه في بعض الجوالات اللي محليا موجودة في السوق زي مثلا الاس 21 الترا.
في دائرة موجودة بالشاشة الأمامية. بس لحظة، وش موضوع الحساسات؟ إذا أبل اتخذت هذا النهج وبالفعل جابت لنا بانش هول دائرة، عندنا أحد السيناريوين اللي حينطبقوا مع الجوال. يا إنه الحساسات بتكون خلف الشاشة، استبعد هذا الأمر حاليا لأنه ما قد شفنا حساسات قوية كثيرة موجودة خلف الشاشة من مختلف الشركات، فما أعرف القدرة التصنيعية وأيضا قدرة التقنية في الانتشار. والأمر الآخر أو الطريقة الأخرى أنه بالفعل أبل تستخدم البصمة الشاشة وتستغني عن الحساسات حقات الفيس اي دي. حسب كثير من التسريبات هذا امر قادم على اجهزه ابل. فاذا انتم جاكم جوال من شركه ابل فيه بصمه في الشاشه، هل حتثقوا فيه اكثر من معيار الفيس اي دي؟ ننسى، الجائحة غيرت الكثير يا جماعة، غيرت الكثير. في بعض التقنيات الدقيقة تغير الأمر بالاستخدام وطبيعة البشر، فاستدامة البصمة لقيناها أفضل في الأمان من استدامة الفيس آي دي رغم المعيار الأعلى في الأمان اللي موجود في الفيس آي دي. فأنتوا إيش رأيكم هالموضوع؟ عن نفسي أشوف رايق بالفعل لو كان على كلام مينغ تشي كو السنة الجاية جابوا لنا بصمة، بس أحس حساسات تروح. يعني أنتوا قاعدين تعطونا خاصية وتاخذوا خاصية، مفروض انه نبطل الموضوع ذا يا ابل. الشيء الثاني الرايق انه حيكون في نسخه قادمه من الاس اي تدعم الجيل الخامس في عام 22، وهذا اللي اشوفه شيء بطل. فاتمنى اذا بالفعل في نسخه من الاس اي السنه الجايه، هالسنه ما يكون ابدا في نسخه جديده للاس اي، لانه لا ننسى الاشاعات اللي كانت بدايه السنه عن هالسنه، يا ساتر، اللي كانت بداية 21 عن عام 21 قلت فيها بأنه الاس اي في نسخة أكبر منه بتطلع هذه السنة، وأتمنى ما يصير الشيء بالفعل. يعني كمان يكون الأجهزة عندنا حراجعهم لكم بإذن واحد أحد، وخليكم مشتركين يعني عشان نشوف المراجعات والتنبيهات تكون فعالة. بس ما أدري يا جماعة، هل تحسوا بالفعل أمر حسن إنه يطلع الكم الكبير من الأجهزة من كل شركة كل سنة، وأبل تتعاون مع جوجل من جديد، أو مو تتعاون حتى مع جوجل، تمكن خاصية، خليني كذا أجيبها. لو رحتوا على الموقع الخاص بالخصوصية من شركة أبل، بإمكانكم من الحين طلب نقل الصور والفيديوهات والمحتوى اللي موجود عندكم في الآي كلاود إلى منظومة جوجل. لو أنتم مثلا بتنتقلوا من نفس الآيفون إلى أجهزة جوجل اندرويد، يمديكم تروحوا للموقع اللي موجود امامكم الحين وتقدموا طلب خلال 7 ايام، على حسب الامر الحالي يمكن يتغير ويصير الامر اقل، الى 7 ايام حيكون المحتوى عندكم من نقل بنسخه منه. يتم نسخ المحتوى للموقع اللي انتم طلبتوه بالتعاون ما بين نفس الشركتين صاحبه الخدمتين. في ابعاد كثيره للموضوع، والنسخ ايضا الاساسيه حتبقى في الاي كلاود، فيبي لكم انتم تختاروا وتقيموا احتياجاتكم. وعارفين انه الانتقال من الاي كلاود الى منظومه مثلا جوجل فوتوز تجيب معاها ايجابيات وسلبيات، ويبغى لكم تشوفوا هالموضوع. بس غريب التعاون هذا، الاقي انه تجي ابل وتسوي تعاون زي كذا، الاقي غريب الموضوع. كانوا يقولوا للناس تبغوا انتقلوا براحتكم، بس ترى كذا الطريقه مو طريقه طلب ريكوست على طول لحظي، لا موقع وتدخل عن طريق الاي كلاود وتسجل دخول وترفع طلب، وخلال ايام يتم معالجه الطلب. احس كانه رجعنا بالزمن لورا على اساس نتمم امور زي كذا، ما ادري، احس. بس انتم ايش رايكم؟ وش الشيء اللي اتمناه في الايفون القادم؟ سويت لكم حلقه على اليوتيوب في هذه الحلقه كثير من الاشياء اللي اتمناها، واكيد انتم تتمنوها معي تطلع في الايفون القادم. احد اخر الامور اللي تكلموا عليها بعض المسربين عن الايفون 13 انه الكاميرات حتكون متطوره اكثر وحتكون الصور افضل بكثير. ما حد ينكر معالجه الصور اللي هو بعد التقاط الصورة معالجة الصور على أجهزة الآيفون الرائدة بالفعل شيء جدا جميل. فأتمنى أنه إذا كان في تطور يستمر هذا التطور، ولكن أيضا يجي معه خصائص أكثر من ناحية تمكين البرو فيديو والفيديو الاحترافي على الآيفونات بدون الاعتماد على تطبيقات طرف ثالث. يصير لا، من نفس الآيفون يكون عندكم برو كاميرا، وعسى يا رب العالمين هذا الأمر يصير. نهاية الحلقة وكل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد. والحين روح شوفوا الأشياء اللي أتمناها في أجهزة أبل القادمة.